لكم مستمعينا الكرام، غنبداو باول فريق اللي غادي نزوروه، الفريق اللي رجع بفوز مهم اون ديبلاسمون امام فريق الكاراسبور البرازافيل اللي بطبيعه الحال برازافيل مع صديقنا ايوب البصري والرجاء الرياضي باستعدادات والماتش غوتور اللي يتعبنا الحد ان شاء الله. ايوب مساء الخير. مساء النور كريم مراد والمستمعين الكرام راديو مارس. بالفعل الرجاء الرياضي اللي انتصروا ب2-1 في ميدان كارا برازافيل، انتصار قربهم بنسبه كبيره للدومي فينال ديال المنافسات القاريه. يمكن الغالب في الامر هذا اول دومي فينال راجع من 2005 كريم، يعني مده كبيره. كنهضروا على المنافسات القاريه يعني كاف ولا تشامبيونز ليغ باستثناء 2011 اللي كان الربع. ف من 2005 اول مره غيمشيو الرجاء دومي فينال. الرجاء وصلوا الاثنين في الصباح، والغريب في الامر انهم تلاقاو مع البعثه ديال النهضه البركانيه، وصلوا في وقت واحد ورجعوا دخلوا المغرب مجموعين. كانت فرحه كبيره لاعبين الرجاء، تحس بهم مرتاحين بعد هذا الفيكتوار اللي هو رقم 4 للرجاء خارج الميدان في لاكاف، وهذا روكور ديال كاس كونفدراليه. التاريخ مره اخرى كيتكتب. نعم، ممكن واخا الغياب، فالرجاء ديما كيعودنا على الارقام القياسيه في الافريق. الرجاء رابع فيكتوار خارج الميدان، وقعت مره واحده في تاريخ كاس كاف في 2006 مع النجم الرياضي الساحلي. واش الرجاء قادره تباطي هذا الروكور فيكتوار اخر؟ هادشي اللي غنشوفوا. علاش لا في ماتشات المقبلين الناس اللي كيسولوا على الخصم المنتظر الرجاء في حال حيت باقي الماتش ما تلعبش ديال الروتور الرجاء تكاليفاو، غيكون اما رايون سبور الرواندي ولا انيمبا النيجيري. ماتش الالي سهله في رواندا بالتعادل 0-0، الامر اللي كيعطي لافونتاج عند انيمبا اللي كان الرجاء عندها تاريخ ماشي حتى اللي مع هذا الفريق. مي نرجعوا ليها ابري تضمن بعد الرجاء التاهل وتضمن انيمبا التاهل علاش لا للدور الدومي فينال. الرجاء بعد الانتصار اللي هو رقم 14 في تاريخهم خارج الميدان في الافريق رجعوا للمغرب. اثنين وصلوا في كانوا مسافرين، وصلوا ما كايناش حصه تدريبيه. اليوم عطاهم روبو خوان كارلوس غاريدو، وغدا الاربعاء غيرجعوا لونترينمون ديالهم بشكل عادي، غيبقاو يتمرنوا في الصباح الاربعاء خميس الجمعه وكذلك السبت في الملعب ديال الوازيس. والحد غادا تكون مقابله ان شاء الله مع 5 ديال العشيه، وكاينه حمله كبيره ديال الجمهور سواء في فيسبوك في تويتر في انستغرام باش انهم ياخذوا لي بيي ديال هذا الماتش. اتصلنا بالناس ديال الرجاء فقلنا لنا لي بيي كيطبعوا حاليا. يمكن الاشكال اللي كاين هو ان كاين ماتش كذلك هام ديال الوداد مع وفاق سطيف. لحسن ما وصلني فبنسبه كبيره يقدروا يبداو بالخميس لي بي ديال الرجاء في مركب الرياضي محمد الخامس، ولو صعيب حتى يكون كذلك بي ديال الوداد كذلك. اذا يقدر يكون المعطى الثاني حتى حسب ما رسميه حتى دابا يلاه كيطبعوا لي بي ما غتكون رسميه نقولها. وكاين المعطى الثاني اللي هو الاقرب، والجمعه يكونوا في المركب ديال الوازيس وباقي نقاط البيع. السبت في مركب الرياضي محمد الخامس، والحد في مركب الوازيس كالعاده. 3 ايام اللي بيعوا في مراجع ليبيه، ولكن واش قاده 3 ايام كنعرفوا ان الحمله ديال 45,000 متفرج 40,000 متفرج، وحتى الوقت زوين الحد مع الخمسه ماشي حد في الليل، يعني 5 7 ساعات الماتش عندك الوقت باش ترجع للدار والترونسبور باقي موجود. الناس اللي كيقراو اثنين. هذا بالنسبه للتوقيت ديال الماتش والليبي. بالنسبه للمقابله بالنسبه للميركاتو الرجاء كنا ديجا تكلمنا على الرجاء خصهم يوقعوا اللاعب، ماشي حنا كنقولوا خصهم يوقعوا، هما اكدوا لنا خصهم يوقعوا الاريير غوش حيت جبيره هو اللي كاين في الكوتي غوش، بوطيب هو اللي كاين في اليمين. مي كاين شاكير راه المهمات الصعبه اللي كيقدر يلعب حتى اريير دروا. مي اليوم قراب الرجاء يوقعوا اللاعب غابوني، لاعب اللي هو مولر ديندا، هذا لاعب عنده 22 عام في وداد تماره. هذا اللاعب هذا كان كيلعب في مانغا سبور، لعب 5 الماتشات مع ليكيب ناسيونال ديال الغابون، لعب اكثر من 5 مع اليو 23 ديال الغابون. وقعوا ليه وداد تماره العام اللي فات، لعب السيزون كامل بمستوى مزيان. هذا العام الرجاء بتوصيه من بعض المدربين اللي كيشاهدوا ماتشات القسم الثاني، نفس التوصيه اللي جابت باهي وجابت كذلك رحيمي رجاء الرياضي. فالرجاء حطوا عينيهم على هذا اللاعب، وقريب فقط تفاصيل قليله كتفصل على التوقيع الرسمي لهذا اللاعب كاريير غوش. هادشي اللي غيرجعنا التساؤل، ان الرجاء ديجا عندها لاعبين اجانب. حنا كنتكلموا على ليما مابيدي، على نياس، على الورفلي وعلى شعبان. هادشي اللي كيبان لنا شعبان اللي هو باقي صغير في السن والاصغر ما بين هذا الخماسي كامل، فهو غيتحسب مع ليسبوار. ولا بغيتي تكونفوكي في ليكيب ا تكونفوكا بشرط انك ما تكونفوكيش واحد من 4 الاجانب الاخرين في التشكيله ديال الرجاء الرياضي. الرجاء يمكن بنسبه كبيره اخر صفقه هي لاريير غوش اللي هو مولر ديندا. باقي الاشاعات اللي كتروج على مجموعه من اللاعبين السابقين الرجاء فهي كلها ما كايناش. يمكن هذا بنسبه كبيره تكون الصفقه الاخرى ديال الرجاء الرياضي. كنهضر على رياض دروا، ولكن كيبان لنا غاريدو راضي. ايوب اسمح لي قاطعتك، بانه خوان كارلوس غاريدو كان اكد فيما سبق انه ما كيظنش انه غيجيب شي لاعب جديد وغيعتمد فقط على اللعابه ديال فريق الرجاء الرياضي، لانه الان ديندا كتبقى اونتر بارونتيز مفاجاه بالنسبه لا الغاريدو اللي ما كانش معول، لا كذلك الجمهور ديال فريق الرجاء. ولكن الطاقم التقني الرجاء والاداره التقنيه الرجاء الرياضي، يمكن حتى الجمهور اللي كيشوف بعين التقنيه، حتى الناس اللاعبين السابقين الرجاء، كل شيء عطات الملاحظه ديال اريير غوش. الرجاء ما عندهاش لاعب يقدر يلعب اريير غوش، هذا امر واضح
جبيره ما يمكنش يلعبك 4 ديال لي كومبيتيسيون كاملين. شفنا بليسيور ديالو مؤخرا ولا مشكل. شكون غيبدا؟ واش الورفه اللي رير غوش عمرو لعب رير غوش؟ واش بوطيب دير اليسر وتعاود تشون الا ديتي اليسار تجيب شاكل اللي من تخوي الميليو؟ يعني كاين اشكاليه كبيره. كاين لي كارطون لي سونكسيون فالجبيره غياخذ 4 صفرات في العام، ما يمكنش ما ياخذ 4 صفرات، ما يمكنش نقدروا نقولوا بانه نسبه كبيره الجبيره يقدر ياخذ حمراء في شي ماتش. دونك ولا يتوقف ولا شي حاجه، خصك ضروري شي واحد يكون في البونتوش بالنسبه للكوش. يمكن هذا هو يمكن نقلبوا في السوق المغربيه ما لقاوش شي واحد. كاينين لعابه مزيانين ما يطلقوش في راقيهم، وهذا اللاعب مزيان ما يقبلش يكون في البونتوش لاعب جبيره. يمكن هذا هو الاختيار الاخير اللي لقاو الاداره التقنيه ديال الرجاء ديال ميولر دين. حتى دابا صفقات الرجاء اغلبيتهم ناجحين، وي لا بقاو غاديين في التوجه. غادي نشوفوا واش غتكون كذلك صفقه ناجحه بالنسبه لهذا اللاعب. بالنسبه لا بليسيور ديال لاعب سيف الدين العالمي فهو غيرجع تريني وسط الاسبوع، وبنسبه كبيره غادي يكون كونفوكي. يمكن كان الضغط باش انه يكون حاضر في الماتش على قبل واش غيتحسم ولا لا، ولكن بعد 2-1 ديال الرجاء فيمكن غيعطيوه على خاطر رجع. حتى الرجاء ولا عنده ماتش كونتر كارا برازافيل وديجا رابحين في الكونغو، عندهم ماتش مع سلام زغرتا وديجا رابحين في لبنان. يمكن قادم ايام الماتش غيكون الاهم وفي لونجو ديال بصح هو ديال السريع والظم في انتظار لجنه البرمجه وتاكد على لا دات ديال هذا الماتش. بالنسبه كذلك الماتش غوطا مع حسنيه اللي كيبقى ماتش كبير كذلك. مي حسنيه عندك 28 دوره جيري، وكنعرفوا ان الرجاء مازال ما ضمنش المشاركه في كوب دو لا كاف. باش نذكروا المستمعين جمهور الرجاء كيبيبلي ان الرجاء غتلعب كاس كاف في شهر 12 الدور الاول، ولكن الرجاء باقي ما تكاليفاتش. الرجاء لا بغات تكاليفا خصها اما دي كاس كاف اما دي كاس العرش. هذا هو الامر الوحيد. ولا تلعب فينال كاس العرش مع فريق ديجا مؤهل مثلا تشامبيونز ليغ، مثلا مع الوداد او مع طنجه. من غير هذه القضيه فالرجاء الرياضي مازال دابا ما ضمناش المشاركه ديالها في كاس الكونفدراليه الافريقيه. هذا بالنسبه للميركاتو. الامور الاداريه فيمكن يلا دابا كيسخن بلاصتو الزيات، راه دخل يبدا بشكل رسمي العمل بشكل رسمي هذيك من البيرو العمل ديالو مع الرجاء الرياضي. كاين وسطنا اخبار يكونوا بعض لي شونجمون. دارت صور ولا مازال؟ لا مازال الصوره الشهيره في اليسار ديال لي بريزيدون ديال فريق الرجاء الرياضي كوتيم فايبري نوفو بريزيدون كدار التصويرات ديالو. زوينه هذه القضيه اكزاكتومون. كيبقى التاريخ كيبقى كتدخل المركب الوالد كتمشي الاداره كتعمل بناباتجي وانت جاي. جميع الاسماء اللي دازوا في رئاسه فريق الرجاء الرياضي كاينه الصور ديالهم. نعم. وكاين بعض الرؤساء مع دخلوا مع البدايه قبل البرنامج داروا التصويره حيدوا شي التصويره ديال وناض المشكل. مي دابا فابارت التصويره فغيبدا العمل ويكونوا دي شونجمون على المستوى. غير حنا كندويو على التصاور. التصويره اللي كانت في لا فينال ديال الموندياليتو مع صاحب الجلاله الملك محمد السادس، فحبذا لو انها تبدل ودار بطبيعه الحال انه ضربات فيها الشمس بزاف بدات كتبهات نفس التصويره غادي تكون ديجا كاين دي كوبي اخرين. اكزاكتومون تكون كوبي اللي تكون الالوان باقي ناصبه. بالأخص ان هذاك الماتش يمكن هو يمكن افضل الاحداث في التاريخ ديال الرجاء الرياضي والكره المغربيه. بالنسبه للامور الاداريه كما ذكرنا فابرز ما يمكن يدار حاليا هو البحث على دي سبونسورز. ونخبيرات على ان الامور اللي على الزيات على الصفقه ديال بابا توندي فقريب نادي قطر فيمكن في هذا الاسبوع غيدوز الثمن اللي كيتسالوا الرجاء على الصفقه ديال بابا توندي من 2015. نادي قطر القطري مازال الرجاء كيتسناو الصفقه ديال دوزيام ترونش ديال بابا توندي. وكذلك كنتكلموا على الاكاديمي فهي اوفيسيالمون غتكون في شهر 12 على حساب فتحي جمال في الجام العام وانت كنتي حاضر في الجام العام. وكذلك الرجاء في اتجاه كبير على انهم ينقصوا من لي سبونسور ما يبقاوش 7 في التوني 17 لوغو كاين في سوبر مارشي. الرجاء كنعرفوا اعتادينا تاريخيا كيكون جوج ديال لي سبونسور صحاح. سبونسور التوني ما كيتاثر ما كتبقاش عارف اللون ما كيبقاش يبان لك ديال التوني ديال الرجاء الرياضي. غيكونوا فقط 4 ديال لي سبونسور اللي يكونوا اوفيسيال. مي البحث على لي سبونسور فيلا بدا الزيات مع المكتب الحالي ديال الرجاء الرياضي. اهم الاخبار ديال الرجاء يمكن الامور عاديه امور مزيانه. يمكن اول مره كنظن من 2014 كيبدا الموسم مزيان في الرجاء الرياضي. مزيان ماشي غير في جانب ما كاينش الرواج كثير. كان رواج شويه في جمعه مي رواج بوزيتيف ما كانش رواج نيجاتيف كيف كان في انتظار لا ليست ديال السيزيات. نعم ديال المكتب الموسيقي اللي غنستناوه في قادم الايام وغتشوفوا منخرطين شكون غيقبل يكون شكون ما غيكونش الى اخره. على العموم اذا زياد رئيس جديد مع الرجاء غادي مزيان في جميع لي كومبيتيسيون وان شاء الله نهار الحد نتمنوا لهم كامل التوفيق. ملي يكون عندنا اخبار رسميه على ليبيا ويكون التوقيع رسمي فراديو مصر يكون الاولى باش انه يقول هذا الامر هذا لجمهور الرجاء الرياضي ان شاء الله. شكرا لك صديقي ايوب. وحد موفق فريق الرجاء الرياضي اللي معول عليكم مستمعينا الكرام يسوق جمهور فريق الرجاء الرياضي انه يكون بقوه او في مركب الرياضي محمد الخامس نهار الحد ان شاء الله مع الخمسه ديال العشيه ماتش غوتور امام فريق الكارا برازافيل. نذكروا بهم ماتش عليه كان سالب 2-1 لمصلحه فريق الرجاء الرياضي. من المنافسات القاريه غادي نمشيو على منافسه البطوله الاحترافيه اتصالات المغرب. وبطبيعه الحال الانديه اللي غادي نمشيو نزوروا فريق اللي ما لعبش سو ويكاند بدا انه فريق